كيف أتواصل مع هذه الروحانية؟ في ناس كثير جدا لديهم روحانيات موروثة ولديهم روحانية أسماء، 5 علامات إن كانت لديك أو معك ستعرف وتؤكد لك هل فعلا لديك تلك الروحانية أو لديك تلك. هذا عبارة عن روح ربانية أو خادم لاسم من الأسماء. سأعلمكم هذا الشيء في هذه الحلقة إلى الأخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسئلة كثيرة نتوصل بها من قبيل هل معي روحانية؟ معي روحانية موروثة أو معي أملاك؟ يقول لك معي أجاويد. كيف أعرف أن معي هذه الأمور؟ وكيف أتواصل مع هذه الروحانية؟ في ناس كثير جدا لديهم روحانيات موروثة أو لديهم روحانية أسماء أو روحانية أعياد، كانوا يذكرون الله سبحانه وتعالى بأذكار محددة، وسبحان الله تتنزل عليه بإذن الله تعالى روحانية ذلك الاسم وتقترن بروحانيته، ولكنه لا يفهم ذلك الاقتران، لأنه يصير عنده مثلا أشياء رائعة في حياته يحس بها ولكنه لا يستطيع فهمها. هؤلاء عبارة عن أملاك وأجواد نورانيون. اليوم سأعطيك 5 علامات إن كانت لديك أو معك ستعرف وتؤكد لك هل فعلا لديك تلك الروحانية أو لديك تلك الأملاك الربانية أو معك خدام اسم أو آية أو صورة. سأعلمك الطريق إلى كيفية التواصل مع روحانيتك واستغلال تواصل الأنوار الربانية في حياتك وتعاملاتك، لأن في أشخاص عندهم ذلك التواصل الرباني أو التواصل الروحاني، عندهم أملاك نورانيون أو أملاك نورانيون أقوياء جدا. المشكل أنه يصير يحارب فيهم، يروح عند الرقاة يقول لهم عندي شيء مش فاهمه، الراقي يقول له عندك عفريت لابسك، عندك جنية عاشقة قرأ عليه القرآن، ويصير يسرع في ذلك الجني وهو لا يسرع، يقول له لا هذا اللي عندك قوي يا عمي. قوي مين؟ هذا عبارة عن روح ربانية أو خادم لاسم من الأسماء. سأعلمكم هذا الشيء في هذه الحلقة إلى الأخير. وهنا أقول مع الأسف تم فهم التواصل مع الروحانية بشكل غلط، سواء من السابقين الناس القدماء اللي كانوا يأخذون هذا الباب على أساس أنه تواصل مع الشيطان، أو يقول لك هذا الشخص ملبوس كأن الشيطان جاء لكي يتواصل معنا، رغم أن الشيطان لنا عدو، لأن الله سبحانه وتعالى قال إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، فالشيطان لا يريدنا الخير أبدا. المشكل أنه تم تغليطنا وإفهامنا أن الأنوار الربانية التي تتنزل على بعض من البشر أو الروحانية الربانية التي تكون لدى بعض الناس، يقول لك هذا عنده وسوسة أو عنده إرهاصات شيطانية والعياذ بالله. صاروا يقولون اللي يشوف رؤيات صائبة مثلا أو لديه قوة روحانية عالية ويتصل بعوالم خفية، يقول له هذا لديه وسوسة ولديه هلوسة. حتى الأطباء يقول لك لا لديه جلاء سمعي، لديه جلاء بصري، ولديه كذا وكذا، يعني أشياء سبحان الله صاروا يعالجونها عن طريق العقاقير والأدوية والخربطات هذه كلها. وفيه أمور تعالج فعلا بهذه الأشياء. الإنسان اللي عنده ذلك الخيال، لا عندوش أي حاجة بس عنده الخيال في الدماغ بتاعه. ولكن هناك أشخاص لديهم فعلا قوى روحانية ربانية قوية، خدام أسماء أو خدام آيات كما أسلفت. ولكن هناك أشخاص مرة لديهم سحر أو عين أو مس، هذا لا علاقة له بالأملاك والأرواح. الإنسان اللي مسحور أو ملبوس أو ممسوس هذا لا يعتبر ضمن الأشخاص الذين لديهم قوى روحانية أو قوى ربانية أو لديهم أملاك نورانية، بالعكس هذا يجب ويعالج نفسه بإذن الله تعالى في أقرب الأجال عشان يصير جسمه كويس ويصير روحانيته كويسة وعقله كويس وما يصيرش له ذلك الوسوسة الشيطانية. وسبحان الله الأشخاص الذين لديهم تلك القوى النورانية، لديهم أملاك أو أجواد نورانيون أو لديهم خدام أسماء أو آيات أو صور كما أسلفت، بقوة التكذيب الذي يحيط به في مجتمعه أو من الأشخاص الآخرين، أو بسبب المغالطات التي قد تصيبه من شيخ أو فقيه
أو راق أو غيره في السر هو سبحان الله كذلك يحارب تلك الأرواح النورانية. يقول لك لا، ده أنا ملبوس، ده أنا مريض. هو ليس ملبوس وليس مريض وليس لديه شيء. المشكل أنه لديه تواصل روحاني، ولكنه فهم فهما غلطا فقط، لأن سبحان الله فيه بعض الفهماء الظرفاء مما لا علم لهم بشيء، وسبحان الله يفهمون في كل شيء، يعملون فيها خبراء، ويصير يتهم اللي عنده تواصل نوراني او عنده دي تلك الاملاك الربانيه، يصير يقول لك ده ملبوس من عفريته، ده ملبوس من جني، ويصير ينصحه يقول له روح سوي رقيه او روح اعمل جلسات الصرع. وهذا الشخص سبحان الله يتكلم بدون فهم في أدنى شيء، وحتى الشخص اللي يسمع له ويصير يسوي هالأشياء هذه سبحان الله يصير يضيع تلك الطاقة القوية اللي عنده، ويصير يضيع تلك النورانية اللي عنده، لأن في أحيانا الشخص الذي لا يفهم تلك القوة قد يتجه إلى العرافين والمشعوذين والسحرة لكي يزيل تلك القوة، يصير يدخل في أبواب ثانية، يدخل في أبواب الذبح للشياطين أو أبواب التقربات الشيطانية مما يبعد عنه تلك الأملاك الربانية. وهنا من واجبي أن أؤكد فعلا أن هناك لدى البعض من البشر، أقول البعض من البشر، تواصلات روحانية مع أرواح ومع أملاك، وهؤلاء الأملاك الروحانيون يعطونهم إشارات لكي يتواصلوا معهم. يقول لك تواصل معايا، إن أنت فهمت تلك الإشارة ستتواصل معه وسيكون لديك قوى روحانية غاية في الروعة، وإن لم تفهم الرسالة ستفضل تلف في دائرة مقفلة. وغالبا هذا التواصل الروحاني اللي يكون لدى هؤلاء الأشخاص قد يكون من إرث روحاني، يكون إرث من أجداده أو من آبائه أو من شيخ من شيوخه، أو بسبب علامات مؤكدة في الجسد. فهذه الأشياء كلها تعطي ذلك الإرث لها الروحانيات، وهذا كله قد يكون أملاك روحانية مسخرة مثلا، أو تكون أملاك حارسة أو روحانية مساعدة. روحانية مساعدة تيجي عندك وتساعدك في أمور حياتك كلها بإذن الله. أملاك الحارسة سبحان الله تحس بها في الأوقات الحرجة، أوقات اللي تكون عندك مشاكل، أوقات اللي تكون في حالة يعني الإنسان قد يصل إلى الموت، وبعد ذلك يرى أن شيئا قد حرسه وأخرجه من تلك الحفرة بإذن الله تعالى. وغالبا بسبب الفهم الخاطئ كما أسلفت يبدأ البعض في محاربة هذه الروحانيات النورانية لأنه يعتقد أنها مس أو عوارض. وهناك عدد كبير من الأشخاص عبر العالم من ديانات مختلفة ومعتقدات متعددة. هؤلاء الأشخاص فهموا أنهم متصلون بطاقات، سبحان الله يفهمون هذا الشيء. يقول لك أنا متصل بطاقة روحانية أو متصل بأملاك نورانيون أو متصل بشيء غير عادي خارج نطاق هذا الكون الذي نحن فيه، أو يحس أنه متصل بروحانيات مساعدة، لأنه من الممكن جدا أن يكون لديهم مرشدين فهموا كيف يكون هذا التواصل. هؤلاء المرشدين تجي لهم في بلاد التبت مثلا، في بلاد الصين، في تلك الجبال، خصوصا في التبت فيها مرشدين أقوياء جدا. في أندونيسيا كذلك يوجد فيها مرشدين أقوياء جدا. وغالبا يكون هذا التواصل إرث روحي من أجدادهم أو آبائهم أو شيوخهم. هؤلاء المرشدين سبحان الله فهموا أن أجساد البشر ليست متشابهة، ونسبة التطور الروحي والعقل والذكاء ليست متساوية لدى كل الناس. وفي عدد من دول العالم هناك مؤسسات تهتم بتفسير الظواهر الفوق عادية وتدرسها وتهتم بها، وهناك عدد كبير ممن لديهم اتصال روحي يفهمون طبيعة اتصالهم. وسبحان الله رأيت أيضا منهم كتاب وأطباء وحكماء وسياسيون ملهمون لديهم ذلك الاتصال الروحي ويفهمون طبيعة ذلك الاتصال ويستغلون ذلك الاتصال. سبحان الله، نحن العرب لازلنا بعيدين جدا عن الاهتمام بمثل هذه الظواهر. نعود لصلب الموضوع ونقول لكي لا تتوه بين أنك مصاب روحانيا أو مريض نفسيا،
ويفهموك أنك ملبوس من عفريت أو شيطان. راقب روحانيتك وتعرف على قواك الروحية، لا تلتفت إلى أقوال الأشخاص الآخرين، فالعالم الروحاني هو العالم الوحيد في هذا الكون الذي يلفه الغموض الشامل، ولا يستطيع أن يفتيك فيه فقيه في الدين أو شيخ في الحديث أو عالم في الفيزياء أو أستاذ في الرياضيات، لأنه يفوق مستوى الفكر والعقل ويدخل في إطار ما لا يمكن إبصاره أو إدراكه إلا إن فتح الله تعالى لك البصيرة وجعلك ترى ببصيرتك وليس ببصرك. نأتي إلى تفصيل ال5 علامات التي ذكرت في أول الموضوع التي تعرف بها هل معك روحانية أو ليس معك. فأول هذه العلامات تكون أثناء النوم. لما تكون نايم ترى رؤيات بشكل شبه دائم كل يوم تقريبا، خصوصا رؤية الأسود أو الأسد أو النمر أو النسر. أحيانا تراهم يدافعون عنك، وهذا معناه أنه معك أملاك علوية وأرواح نورانية. وإن رأيت في حلمك أو رؤياك الصالحين والسادات وأشخاص لا تعرفهم ولا ترى وجوههم، وكأنهم فقهاء أو شيوخ كبار في السن، يكون لبسهم غريب، يكون لابس جلباب أو لابس لباس غريب كأنه لباس القدماء، هذا معناه أنه معك ملوك من الجن الموروثين. وبخصوص من لديه رؤية القطط السوداء، اللي يشوف كل يوم يحلم قطط سوداء ويحلم بالعفاء أو يحلم أنه يسقط من أماكن عالية أو يطير في الهواء، فهذا دليل على أنه مصاب روحانيا وليس معه روحانيات، فهذا الشخص يجب عليه العلاج. الأمر الثاني يكون أثناء اليقظة، حيث ستتمتع بحدس قوي جدا يمكنك معه معرفة مثلا من سيطرق بالباب. تكون جالس وتفهم أو يجيك خاطر في جوات قلبك يقول لك فلان سيطرق الباب أو من سيأتي لديك، ومعرفة أمور كثيرة تلقك الحدس أو الإلهام في خاطرك وقلبك. زيادة على هذا يكون لديك معرفة مسبقة بما يريد أن يقوله الشخص، قبل ما يتكلم تعرف ماذا يريد أن يقول، أو مجموعة من الأشخاص التقيت معهم تعرف هذا حيقول هذا الكلام وهذا حيقول هذا الكلام، أو جلست مع أشخاص وتعرف كل واحد شوف عنده في الخاطر بتاعه، شو عنده في النية بتاعه، ماذا يريد أن يقول وماذا يريد أن يفعل، وتعرف ذلك سبحان الله بشكل مسبق. وهذا التخاطر الروحي يسمى الخبير الروحي. الأمر الثالث، إن استمعت إلى القرآن الكريم أو كنت في حال من حالات الذكر أو صلاة من الصلوات النورانية، تحس بتأثير قوي حولك، تحس بسخونة برودة، تحس كأنه في ريح جاي عندك، روحانية قوية تحس بها قدامك، تحس بهواء بارد حولك أيضا، وإشارات تكون أحيانا واضحة كصفير أو نفخ أو طرق، أو تسمع اسمك كأن حد وراك يناديك، وترى أحيانا أنوارا أمامك كأنها البرق، أو تسمع كلمات تتكرر في خاطرك أو في أذنك مثل السلام عليكم أو لا إله إلا الله، أو تسمع تكرار لاسم الجلالة الله الله الله، تسمعها هكذا. الأمر الرابع، يصير عندك حب بشكل جنوني للبخورات، خصوصا البخورات ذات الرائحة الطيبة، خصوصا بخور العود والجاوي، وتصير عندك محبة لألوان محددة، وتحس بشكل واضح أنه معك أملاك، تحس بهم أن معك شيء غير عادي، تحس بمساعدتهم لك في الإدارات مثلا أو مع الأشخاص أو أي أمر من أمور حياتك، فتجد سبحان الله كأن كل أمورك تقضى سريعا وتتيسر بإذن الله، وسبحان الله تكون لديك هبام وتكون مقضي الحاجة بإذن الله تعالى، فهذا دليل على أنه معك أنوار ربانية. الأمر الخامس، قل لا إله إلا الله،
انظر إلى يمينك وقل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انظر إلى شمالك وقل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم قل بعدها أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. كرر هذه الآية 3 مرات، فإن أصبعك السبابة سيرتفع بإذن الله كأنه يتشهد، وهذا العمل مأذون ومجاز منا، فجرب وأخبرنا ما سيحصل معك في التعليقات. أما من كانت له روحانية وأراد التفاعل والتعامل معها بشكل صحيح، فنحن بإذن الله نوجه إلى الصحيح من الفعل والعمل. ولمن أراد اكتساب أملاك نورانية فننصح بدورة من دوراتنا، دورة الحياة الروحية رائعة جدا، هي مفتوحة حاليا بمتابعة خاصة منا، والله الموفق. أحبابي في الله، لكي لا أطيل عليكم وأكون مثل الضيف الثقيل، أقول أستغفر الله تعالى لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.